نهزوا يدينا، نسكروا l'examen. تصفيقه قوية على صغيراتنا في الاختبار الاول. Bravo bravo bravo. لأنه آلية تساعد التلميذ على التركيز وتطوير ذاكرته وقدرته الذهنية والبصرية، فقد دأبت أكاديمية العباقرة على تنظيم بطولة خاصة به، إنه الحساب الذهني، تظاهرة جهوية جمعت تلاميذ من ولايتي تونس وبن عروس. الحساب الذهني يعطي اكثر ثقة للصغيرات، يكسبهم اكثر ثقة في رواحهم، نقويوا له قدرته على التحفيزيه، نعطيوه اكتساب اكثر ثقة بالنفس، نعاونوه حتى في حياته الكل. comportement général الصغير الكل يتبدل بالمشاركة في التظاهرات، لانه نحفزوه اكثر ونحكيوا له رهبة الخوف. Ready، نسكن في وسط أجواء حماسية شارك 260 تلميذا وتلميذة تتراوح أعمارهم بين 5 و11 سنة في فعاليات الدورة الرابعة من البطولة الجهوية. أنا حاب الحساب الذهني برشا، حكيني برشا، نحب نربح ونشارك في البطولة الوطنية. تجربة حلوة برشا، قيدت بنتي باش تكون متهيئة وحاضرة ل les concours الكل، تبدا ديما متهيئة. هيت له كتنمية ذكاء، نشارك حتى ال sixième، ال bac، يستفاد منها، معناتها ينحيك الخوف. اللي نعرفوا كونه عندها برشا معناتها effet positif للصغير، تنمي له ذكاء وتخليه يسرع اكثر، surtout نهار اخر تعاونوا باش يجاوب على الامتحانات ويعرف اللي فما وقت يلزم يجاوب فيه. الاختبارات تخللتها فقرات تنشيطية، ومن المنتظر أن يشارك الفائزون في البطولة المغاربية التي ستلتئم في 27.